الكنافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض الكنافة بالمانجا اللي بنشتريها بأسعار عالية من بره. هنعملها بطريقة سهلة جدا وسريعة. وكمان اليومين دول المانجا كتير ومتوفرة وأسعارها كويسة. هنعمل بقى نشوف المانجا هنعملها ازاي. انا عندي هنا المانجا مقطعه مكعبات، واللي طبعا بتطلع منها مستويه قوي بناخد كنافه. كنت جايباها وحطاها في الفريزر. دي نص كيلو كنافه. هتشاهدي هنعملها ازاي. همسك الكنافه اللي جايباها من الفريزر، اكسرها. ممكن تضربها في الكبه. المفروض اول ما تطلع من الفريزر معاكي تحطيها على طول، بس انا يعني سبتها شويه لان النور كان قاطع عندي. فانتي لما تكوني مطلعاها من الفريزر هتتكسر معاكي على طول. هكسرها انا واوريكي شكلها ايه. دلوقتي اهي انا قطعتها. هنضيف عليها كوبايه سمن سايحه. هقلب السمن كويس فيها. معلقه تغلبني. خلينا بايدينا. في ناس بتحب تعملها على النار، تشوحها على النار، بس انا بدخلها الفرن. وكل كل 10 دقايق كده ببص عليها واقلبها. ما بحبش بصراحه اقلبها على الفرن. انا بحبها في الفرن بتدي لون واحد، انما على البوتاجاز بتاخد كذا لون معاكي. انا هسيبها بقى وادخلها الفرن، ولما تحمر اوريكي. دلوقتي هنعمل كريم شانتيه معانا. انا عندي هنا معلقتين سكر بودره. عندي كيس كريم شانتيه. نحطيه اهو. وعليها اللبن، كوبايه لبن. انا ضربت اهو الكريمه معايا والكنافه طلعت اهي. ادي الكنافه شكلها معايا. مديه كلها لون واحد وكلها كمان متحمصه كويس. هسيبها تبرد شويه وبعد كده هنشوف هنعملها ازاي. دلوقتي اهي بردت معايا. عندنا هنا عسل سيرب، العسل اللي بنسقي بيه الحلويات. لو ما عندكيش بس لازم يبقى تقيل. لو ما عندكيش ممكن عسل نحل تحطيه عليه. انا هسقيه بيه كده واقلبها.
كله شرب من بعضه. هجيب بقى الكاسات بتاعتي، او ما عندكيش كاسات مش عايزه تحطيها في كاسات، او عايزه تحطيها مش عايزه تحطيها للضيوف يعني، ممكن تحطيها في بوله كبيره او صينيه كبيره. بس هنحط الكريمه بتاعتنا. عندي المانجا هنا بيوريه اللي انا كنت مقطعاها، هضيف كده مانجا طبق اهي. كنافة تاني. على كريم. المانجا القطعة اهي هحطها من فوق كده. هعمل التانيين. عندي هنا بقى الكيس انا حطيت فيه اهو كنافة، واحط عليه كريم شانتيه. وعندي المانجا البيوري. هحط عليها الكنافة تاني، طبقة بسيطة خالص. وعليه كريمة الخفق. ادي المانجا القطع بتاعتي هضيفها كده. انا كان عندي كريزة هزينها بيه كده، اي حاجة تدي شكل عشان الاولاد. وادي فرماسيه. وده كان الشكل النهائي بتاع الكنافة، كاسات الكنافة عندي. يا رب تكون الحلقة عجبتك، وما تنسيش تعملي اللايك والاشتراك وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. مع الف سلامة.